بندور بنبرم على هالدكاكين كلياتها لنشوف وين في رخص. المواد اللي بتبيت يومين وثلاثة، يعني زي البندورة، زي يعني البطاطا كذا الأخير بتبيت يومين وثلاثة أيام، بدل ما يكبوها بحطوا بيعرضوها وبتنباع معهم، لأنه الناس قدرتها تشتري هاي. شو طبخين اليوم؟ عم تشتري فول؟ عم باخذ فول والله، فول وزيت ارخص شيء، يعني كيلو ونص فول 6000 حقهم، وبدها 100 غرام زيت حقها شيء 2000 8000، ارخص طبخه هاي. قلنا له قد ايه كيلو التفاح؟ انا 7000. ما مش صدمه هاي. يعني علبة الناس اللي كنا نجيبها ب3 ونص هلا عم نجيبها ب 18000 17000، يعني في فرق. مثل هاي كنت اجيبها انا 7000، هي علبة نايلون هلا بجيبها 30000. حضرتك شو بتشتغل؟ بتقبض بالدولار او باللبناني؟ باللبناني. أنا ما بشتغل، يعني لا بقبض لا بالدولار ولا بقبض باللبناني. طيب معاشك ما ارتفع بعد الغلا؟ لا يا عمي ايش حكي تقول هيك، بيطردونا بالشغل. شو في منتج هلا عم هيك مسبب لك عبء مش عم تقدر تأمنه لبيتك؟ كل شيء، الخضرة، المواد الأكل الأساسية، السكر والشاي والخبز. والله أكتر شيء الزيوت، الزيت واللحوم هادي. لا صار عم بدور الواحد على الأكل اللي ما فيها لحم زيادة ليقدر يعملها ويطبخها. ايه والله. والزيوت، يعني الزيوت مثل صارت جرام الذهب. ولا عم بس اللحم طبعا بكميات قليلة، أقل من قبل بكتير يعني كان ياخذ مثلا كل يوم صار ياخذ كل 3 أيام، كان ياخذ كيلو صار ياخذ نص كيلو وقية. حتى الدواء أوقات أشهر مش عم باخده لأنه ما في مصاري أشتري. ابني معي وعم يمشي بيقول لي بدي هاي وبدي هاي، ما أخذت له شيء. انت كتاجر جملي كيف عم بتكون عملية البيع والشراء بهالايام؟ والله الأيام ناشفة وميتة وبيع ما في، العالم ما معها مصاري تشتري، كل البضاعة طالعة كلها سعرها على الدولار وعلى صرف الدولار، ما عندنا بضاعة ما عم توصلنا، لا بضاعة مدعومة ولا إشي. شو البضاعة اللي عم تنفقد عم تنقطع؟ فيش هلا، لا في رز لا سكر، زيوت ما في. يعني الدولة اللبنانية مفروض تساعدنا، تعطينا. انك بدك تحجرني حبسني، بس مهما حبسني بدي حبة لآكل، بدي اشرب، بدي شيء، ما في.